وفي ناس يصرخون يقولون يمه قطوه، بيا تعال شيل قطوه. تخيل انت ماشي في الطريق، ماشي في الشارع، وتسمع مياو من بعيد، وفي ناس يم القطوه الصغيرة وتقول الله قطوه صغيرة شحليلها، بس انت فجاة قلبك يدق وتتوتر ويمكن حتى تغير طريقك بدون ما تفكر. هني نبتدي موضوعنا، رهاب القطط. اولا، شنو يعني الرهاب او الفوبيا؟ الرهاب نوع من انواع الاضطرابات القلق النفسي، يعني خوف زايد عن الحد من شيء او موقف، حتى لو الموقف مو خطير. يعني الشخص يحس بخطر كبير داخل عقله، بس في الواقع ما في شيء يخوف لهالدرجة. وثانيا، شنو رهاب القطط؟ خوف مبالغ فيه من الحيوانات اللطيفة. هذا الخوف يخلي الشخص متوتر حتى لو يشوف قطوة نايمة في حالها، أو يسمع صوتها، أو حتى إذا حد تكلم عنها يخاف. وهذا الخوف يختلف من